الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وهذا الذي ذكر في ذلك اليوم كان فضله. وأما أحكامه من سبب الذكر والصلاة والخطبة قد كتبناها في الخطبة التي قبلها. بقيت المسألتان فنذكرهما الآن. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. المسألة الأولى قال عليه الصلاة والسلام: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. والمسألة الثانية كان النبي صلى الله عليه وسلم يكبر بين أفعال الخطبة، يكثر التكبير في الخطبة العيدين: الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا.